غير نقوا ان شاء الله، نزيدو نغرسو، نديرو des plantes، صوالح بزاف خاصنا. ان شاء الله l'APC ان شاء الله تعاوننا ونتعاونوا كاع، ان شاء الله تقعد la cité تاعنا نقيه. 50 مسكن سيدي ياسين، زعما الحمد لله. بارك الله فيك. تبارك. سي، واش تقول على هذا تاع اليوم؟ هذا c'est sport. sport، بصح نقاوه مليحه. اه bien sûr. نقاوه، قمتوا بهذه المبادرة وان شاء الله تزيدوا تكملوا. اه bien sûr. بزاف باقي، غير هذاك وهذا وهذا. راهي طافيه. راهي طافية complètement. حنا ماذا بينا ان شاء الله تعاونوا تنقدر تضوي لنا الحية منا. هذا c'est la cité de 50 logements. اليوم نقاموا بمبادرة حسنه، والشبان راكم تشوفوا تبارك الله كلهم شبان. انا سي اسماعيل و les jeunes تاعنا تاع الحي، bien sûr هادو les jeunes تاعنا، بارك الله فيك. وهادو هاد les jeunes تشوف في ال confinement، في ال moment au lieu de rester chez eux راهم في الحي ويخدموا، voilà. كمان. شوفوا هاد l'allée، regardez cette allée، elle est très belle، une très belle allée. سمعت sont en train de، voilà، très belle allée. ها هو ال jeune واحد اخر ولدي اليوم، هيا اليوم كيفاه؟ اليوم درنا هاكا هكاك تشوف باش نقوا la cité تاعنا، وان شاء الله تكمل باش à chaque fois هكا نديرو. بارك الله فيك ولدي، صحيح. مازال باقي الخدمة manque parce que l'APC leur a promis. حنا on n'oublie pas l'aide de l'APC، يعني عملت درت مبادرة وجابت ال matériel، ال camion باه نقوم. مازال باقي ان شاء الله هذا الشلاخ كاع يروح منا ان شاء الله، ان شاء الله، وهاد la cité تولي كما les cités تاع سيدي بلعباس. بلعباس demeure une très belle ville. شجرة من كلهم كاع هادو les plantes من عندهم غرسوهم. شراوهم من عندهم. شراوهم من عندهم les propres تاعهم، وهم الحمد لله زعما. كاع جامعيين تبارك الله. كاع جامعيين تبارك الله. كاين les étudiants، كاين des diplômés، كاين اللي خدامين، زعما الله يبارك. الله فيك، بارك الله فيكم ولدي، الله ينورك. صحيت ولدي، صحيت. ان شاء الله تتعمم. تعمم شاب، ماهيش تحبسوا غير هنا ان شاء الله. la cité راها شابه. حنا la cité راها شابه، مازال خاصها ان شاء الله. ان شاء الله هو. حنا درنا الاولى ان شاء الله، الاولى راه عندها 2 ans ولا هضرنا على la peinture، الحمد لله لبونا النداء تاعنا، جاو بنترو la cité. دروك باقي بزاف صوالح، donc كيما اللي نقوها chaque moment، وزيد شوية les plantes، باش راك عارف بلي les plantes هي الحياة كيما نقولوا، حاجة تاع طبيعه، حاجة تاع نظافه. وان شاء الله يا ربي ثاني عندنا ستاد قاعد باطل، un petit stade هنا، الناس تبغي تلعب. بكري كان ستاد، دروك c'est bon، راه كاع كيما نقولوا حنا تحفر. هنا un petit stade يلعبوا فيه صغار، يلعبوا فيه كبار، normal، ça fait plaisir في la cité تلقى un stade، un petit stade. ان شاء الله هذا ثاني problème واحد اخر ريغلوه. problème ثاني تاع la bâche d'eau، la bâche d'eau غير قاعدة ما la bâche d'eau، oui. ما عندهاش حتى دور دروك bâche d'eau. شغل الماء normalement بكري كان يجي فيها الماء، كنا كاع نخصو الماء، دروك c'est bon ما عادش تخدم كاع. بصح على كل حال النداء اللي درتو للبلديه جات، جاو بصح البلدية نقوا شوية. الحمد لله، الحمد لله. النداء soit في la peinture، soit في ال nettoyage، soit في اي حاجة درنا لها النداء، زعما كانت سلبيه، كانت لبونا النداء. حنا نتمنوا، حنا ال problème تاعنا اللي قلنا هنا comité تاع la cité باش تكون هناك علاقة بين يعني بين les membres تاع la cité و l'APC. l'APC ان شاء الله. يكون ممثل هكا. بارك الله فيك. الحوار يكون. بارك الله فيك. نتمناو زعما غير تكملوا الخدمة كيما هكذا. نتمنوا نكملوا الخدمة هنا وكاع les autres cités ان شاء الله، كاع بلعباس ان شاء الله. بلعباس كمان، بلعباس شابه بزاف. اللهم بارك. خاصها تقعد شابه. خاصها تقعد شابه. باش تقعد شابه اللي المواطن يكون واعي. واعي نيشان. كل واحد عند داره ولا كيما نقولوا حنا ينقي قد لي قد، النظافة من الايمان. بارك الله فيك ولدي، الله ينورك ولدي. صحيت، صحيت ولدي.